HTML ou CSS, on a vu un peu de Bootstrap, on a vu le système de grid de Bootstrap. Aujourd'hui, on va commencer la partie JavaScript. Donc, on va prendre 2 ou 3 séances pour faire du JS. C'est très important. باش نحاولوا نشوفوا جي اس فانيلا سكريبت اللي هو الفيرسيون الاولى وباش نشوفوا الحاجات اللي تزادوا في اكما سكريبت 6 اللي هي اتعملت في 2015 و علاش خاطر هذوما باش يصلحوا لكم في 3 اني و 4 اني lorsque vous allez voir des frameworks JS كيما Nest, React, Angular, Vue, tout ce que vous voulez. Donc ça va être important de connaître certaines choses. Ben. Donc en fait, on va directement parler de JavaScript. Ok. Donc affichage. Est-ce que vous voyez mon écran? Pas encore. Ah, c'est bon? Parfait. Ben. Donc, qui peut me dire c'est quoi la différence entre un langage compilé et un langage interprété? Juste, مش ما نخلبدوش الدنيا استعملوا برشا هاك الماء هذيك ريتوها ça va faciliter على الاخر la vie. Juste تهزوا ايديكم وباش نجموا نفهم نجموا نتبعوا بعضنا نحكيوا tranquillement. Donc, quelle est la différence entre un langage compilé et interprété? Oui, Ali. مانيش سير monsieur مظهر لي لونغاج كومبيلي معناها كيما سي لازم تكومبيليه من الاول من بعد تكزيكوتيه والانتربريتي كيما البايثون وانت قاعد تكتب هو يبدا يثبت. Exactement. Donc, il va interpréter ton code ligne par ligne. Donc, ينجم عندك 4 لينيوات الاولانيين صحاح يكزيكوتيهم ويافيشي الريزولتا نتاعهم، اللينيه الخامسه غلطه وقتها il va cracher. Alors qu'un langage compilé كيما c'est un langage qui doit transformer votre code تعديه على compilateur اللي يترانسفورمي الكود نتاعكم on a un exécutable من langage machine اللي انتم تخدموا عليها pour pouvoir l'exécuter. Donc s'il y a une erreur, automatiquement qu'est-ce qui va se passer? Et ben ça va cracher dès le départ ما يخليلكمش. Ben كل واحد عنده les avantages ou les inconvénients نتاعو. Donc, le béhi في le langage compilé, c'est que en fait, vous allez avoir un code qui va être exécuté directement sur votre machine. واللي باش يكون الكومبيلاسيون نتاعو تصير مره برك وبعد الانتربريتاسيون ما عادش تعاود. Alors que le langage interprété, il va être interprété à chaque fois. Ce qui est bien en fait في الاخر en fait في certains environnements كيما navigateur ولا واحد ما تنجمش تقعد تكومبيلي في الكود كل مره وتحطه. Donc il va utiliser un interpréteur qui va interpréter ça. Donc JavaScript c'est un langage interprété. باهي هم الحاجات اللي مش نشوفهم في JavaScript مش نشوفوا deux parties. Une partie core, c'est-à-dire quoi core? Noyau تاع JavaScript, les fonctionnalités كيما les variables, les types de données, les opérateurs, les fonctions كيفاش يخدموا, les tableaux, le contexte objet. باش نحكيو زاد على الكلاس اللي هي تزادت à partir de ECMAScript 6 et ainsi de suite. وبعد باش نحكيو على ce qu'on appelle client side. اش معناها الكلاينت سايد؟ معناها كيفاش نستعملوا جافا سكريبت كوتي كليون دونك sur le navigateur. باهي فما دي كونسيبت سامبليست اللي مش نتعدى عليهم très rapidement. Par exemple JavaScript il est sensible à la casse. ما كومش اوبليجي ترجعوا للستار كي تبداو تكتبوا مي انتوما اون طون كو ديفلوبور الكود نتاعكم كي يبدا نظيف اهم برشا ساعات من الكود نتاعكم كي يبدا صحيح خاطر صحيح تنجم تصلحوا نظيف تنجم تقراه تفهم وتصلحوا صحيح وداخل بعضه العبد اللي مش يعمل مانتونونس ولا نهار داخل مش تجي كيبا اخرى ça va créer beaucoup de problèmes. Donc essayez tout le temps d'avoir un code propre, c'est hyper important. Déjà فما حاجات تزادت في الديفلوبمون باش تيوبليجيكم تصنعوا كود نظيف. اسكو سمعتوا قبل بحاجه اسمها لينت LENT لينتر ولا لينت ولا حاجه هكا؟ اسمع بها. وي محمد اي لينت مش نورمال كي تعمل حكايه غلطه تقول لك في الجافا سكريبت حكايه كيف مش معناها حكايه غلطه سا اكسبليك غلطه دان بوين دو فيو سانتاكسيك ولا سيمانتيك ولا شنو ولا كود غلط والله نسيت. L'inter, en fait, il y a des règles d'écriture. Je m'en ai des règles d'écriture. Par exemple, qui t'écrit une variable, elle doit être initialisée.
باغ اكزومبل كي تكتبوا التيب نتاع الفاريابل تكتبوا اسم الفاريابل بعد دو بوان بعد اسباس بعد تيب دونك الليني ما لازمهاش تفوت اكس كاركتير لاندونتاسيون لا فاسون ديكرير لي نون دي فاريابل comme الكيز ولا كيباب كيز اكسيتيرا دونك سي دي ريغل ديكريتور c'est pas des erreurs syntaxiques c'est pas des erreurs sémantiques c'est des règles d'écriture كيفاش تكتبوا الكود مش اي عبد يقرا الكود ديريكتومون يفهمه دونك لي لين تاع هذوما ils ne bloquent pas l'exécution du code mais juste يسطروا لكم en fait الحكايات ويقول لكم اسمعوا votre code n'est pas bien écrit ça montre en fait l'importance نتاع l'écriture de code لازم الخط نتاعكم يبدا به c'est très important pour les commentaires عندنا زوج طرق باش نعملوا des commentaires il y a double slash pour toute une ligne, il y a slash étoile pour commenter tout un bloc. Donc, c'est des commentaires standards qui m'enarfouهم في العادة. كي باش تكتبوا variable في جافا سكريبت نجموا تسميوا الاسامي اللي تحبوا à part les mots clés. أهم la liste des mots clés. هذوما من الأول ils les ont éliminés. قال لك peut-être نهار نستحقوهم و effectivement à partir de ECMAScript 6 هل les termes هذوما الكل ولاو des mots clés. قبل ECMAScript 6 ما كانوش موجودين. Comme certains d'entre eux. Pour écrire le nom d'une variable, vous devez commencer il y a par une lettre, il y a par dollar, il y a par tiré bas. Ou بعد تكتبوا يا des lettres, il y a des chiffres, يا اما tiré bas يا اما دولار. هذوما الحاجات الوحيدين اللي عندكم الحق تسميوا بهم les variables نتاعكم. تو باش نبداو نحكيو على les éléments offerts par JavaScript. On va commencer par les dates et les times. Donc, pour créer une date en JavaScript, vous avez un objet qui s'appelle date. L'objet date, il stocke une date en timestamp. Je connais un peu ce que timestamp. Marito, ايش في لينكس هذايا timestamp؟ هو الوقت اللي تعدى من اللي مش تصنع لينكس اما فما دات معينه يعني يقول لك الوقت اللي تعدى منها. Exactement, c'est le nombre de millisecondes écoulé من 1 جانفي 1970. Exactement احمد. Donc هو يستوكي le nombre de millisecondes هكا وبعد عنده الالغوريثم نتاعو كيفاش يحسب en fait la date exacte. Lorsque vous créez une date, il y a كان ما تعطيوها حتى paramètre automatiquement تصنع لكم بالدات الوقت l'exécution نتاع الفونكسيون donc la date exacte de l'exécution de la fonction. Ou quand tu as un paramètre, en fait, vous pouvez lui passer l'année, le mois, le jour, les heures, les minutes et les secondes. Donc, انتم تنجموا تختاروا واش تحبوا. بعد يقول لنا juste انه راهو pour les mois ça commence par 0. Donc صفر ça représente janvier و 11 ça représente décembre. Donc on va essayer un petit exemple pour voir comment ça marche ce truc là. Donc كي جانا نسبكتيو باش نكتبوا شويه كود نتاعنا لهنا كيما نجموا نكتبوا directement au niveau de notre IDE. Donc je vais faire un const date égale ou bien je vais appeler ça now égale new date. Donc هذايا باش ترجع لنا en fait la date actuelle. Donc انا كان نقول له afficher لي now vous voyez que quoi c'est le 19 février 2021 à 8h15 42 secondes. C'est leur système اللي نحنا عيطنا فيها الحكايه هذيك. نجم par exemple نصنع دات واحده اخرى ما نعرفش انا previous donc je نصنع une date que j'appellerai previous qui va être égale à quoi à new date et cette fois je vais lui passer quelques paramètres. Juste en fait باش نتستي هالحكايه الميلي سكوند اسكو صحيحه ولا. Donc شنو نقول له شناهي شنو نقول له راهو ça va être 2020 février donc je vais lui dire 1 وبعد باش نقول له le 19 d'accord. هذه الدات جديده اللي صنعتها. Donc انا كان نقول له afficher les previous vous voyez que c'est le 19 février 2020 à 0000 علاش خاطر ما عديتلوش بارامتر. ويقول لي زاده في الكور راهو تنجم تعمل لا ديفيرونس انتر دو دات. حسب رايكم مش ترجع لنا هالديفيرونس هذه nombre de millisecondes ولا de secondes. nombre de millisecondes exactement. Donc انا باش نقول له diff égale now moins previous. Toi la valeur هذيا c'est le nombre de millisecondes ما بينات هذوكم الزوج. Ça doit représenter quoi exactement normalement العدد هذا؟ nombre de millisecondes في année يعني. اي دونك نتاع قداش ماني عملت انا 19 1 2020 و 19 1
19 2 معناها مايتس فيفري 2021 دونك عام هذيك لوجيكمون هاي ولا باهي ريغاردي كونست نيو ديت هاني باش نقول له اصنع لي نيو ديت وباش نعدي له اون بارامتر هالعدد هذا حسب رايكم شنو هي الدات اللي باش يجيبها لي هو يبدا يحسب في النمبر دو ميلي سكوند ابارتير دو 1er جانفي 1970 دونك باش يعمل هو كي انا عطيته النمبر دو ميلي سكوند يزيد عام على اكزاكتومون دونك كان كلامنا صحيح شنو هي الداتا اللي باش يافيشيها لي نورمالمون 1er janvier 1960. Exactement. Bon, le 2 janvier 1971. علاش le 2 اخي انا كاتب حاجه غلطه يظهر لي النمبر دو جور اقل سنه حبيسه وسنه كبيسه هذيك je crois donc واحده 1970 donc ça doit être ça donc vous voyez que il calcule en fait ces choses là et il vous donne ce que vous avez donc vous pouvez manipuler les dates en utilisant toujours cet objet date ou comme pour chacun de ces objets là les méthodes des getters qui vous permettent de récupérer une propriété particulière get full year get month get date get day رجع لي نهار le nombre d'heures le nombre de minutes de secondes de millisecondes et ainsi de suite vous pouvez modifier l'حكايات هذوك comme avec les sets donc vous avez plein de propriétés propres à cet objet là ben شكون عنده question على الديت قبل ما نتعداو كان نزرب ولا فما حاجه مش واضحه يفهم لو دير ça va ben توا باش نراو دو فونكسيون طياره على الاخر نتاع جيستيون دو دات مي افون دو بارلي دو سي دو فونكسيون لا نحب نسالكم سؤال شكون يعرف الفرق ما بين اون بروغراماسيون ولا اون فونكسيون سينكرون اي اون فونكسيون اسينكرون ولا نحكيو في الفاغ سينكرون واسينكرون اش معناها شنو الفرق ما بيناتهم الاسynchron في بالي تخليها تخدم هي على جنب وتكمل انت الاكزيكسيون تاع البروجرام. باهي علي انت ايش رايك؟ سينكرون معناها مثلا كي تعمل دوز انستركسيون ورا بعضهم الاولى تخدم قبل الثانيه اسينكرون مش بالضروره الثانيه تخدم بعد الاولى. باهي دونك كان نجمع ما بينات كلام علي واحمد السينكرون سي دي اوبيراسيون بلوكونت اش معناها بلوكونت؟ معناها انا كي عندي بلوزيور اوبيراسيون ما نجم نتعدى الاوبيراسيون الثانيه كان من الاولى تكمل على خاطر البلوك ليكزيكيوشن جوسكا سا تيرمينيزون موافقين الناس الكل ولا الناس الكل نورمالمون اللي نخدموا به دابيتود لا سينكرون يلي نون بلوكون اش معناها نون بلوكون؟ معناها كي انا نعمل التريتمون ما لازمش الفونكسيونات الاخرين il dépend de moi وجينيرالمون وقتاش اون في دو تريتمون اسينكرون كي يبدا ما فماش كوريلاسيون علاقه ما بينات لي انستركسيون معناها الانستركسيون 1 والانستركسيون 2 نون اوكين ريلاسيون بعضهم دونك علاش الاولى تستنى فما اكزامبل طياره على الاخر بور modéliser le concept نتاع synchrone ou asynchrone. Je vais vous le dessiner, c'est très intéressant. Donc, je vais juste whiteboard et je vais vous modéliser l'exemple. Et vous allez comprendre en fait avec cet exemple-là l'intérêt de l'utilisation de l'asynchronisme. Ben, en fait, باش نسيمولي restaurant. Donc, عندنا لهنا notre cuisine. عندي لهنا الماكينه نتاع الكوزين وعندي الشيف نتاعي لهنا داكوغ ولهنا il va donner les plats وعندي لهنا ان سيرفور وعندي بلوزيور تابل دونك تي 1 اللي فيها شويه عباد وعندي تي 2 اللي فيها شويه عباد وعندي تي 3 اللي فيها شويه عباد جي السيرفور الاولاني كيفاش خدم هاو كيفاش خدم يا سيدك جي قال لك انا نمشي للتابل تي 1 ناخذ لا كوموند بعد نرجع نمد الكوموند donc je donne la commande le cuisinier et j'attends كي كمل الكويزينيي يطيب كي هذا يقول تن سي بون كمل طيبت شو يعمل هذا il va servir la table والتي 2 والتي 3 مازالوا يستناو بعد باش يمشي يعمل نفس الحكايه بالنسبه للتابل تي 2 et ainsi de suite. Est-ce que vous pensez que c'est une bonne méthode pour gérer le travail? Non. Non. علاش non?
Qu'est-ce qui fait que c'est pas une bonne méthode? شنو هي الحاجة اللي تخليها méthode صعبة؟ برشا على التابلت. اي عطل لما فما علاش عطل هو. En fait, le problème c'est que est-ce que فما علاقة ما بين T1 و T2 و T3? Est-ce qu'il y a une relation entre les commandes نتاع T1 و T2 و T3 les trois tables ولا كل واحدة على نفس الفاريابل سيرفر؟ Non, ما يهمنيش c'est pas ça le truc. Le serveur ما يستخدموش à temps plat. Est-ce que وقت اللي قاعد السيرفر يستنى est-ce que قاعدين يستخدموا فيه هو؟ En fait, il n'y a aucune relation ما بين les trois tables en fait. كل واحدة عندها الواحدة نتاعها وقاعد يستنى السيرفر en fait. Donc عندنا notre serveur qui est là qui est en train d'attendre. Donc عندنا une ressource اللي هي en attente alors qu'on on peut l'utiliser. صحيح ولا؟ Et donc la solution c'est que شنو لازمو يعمل السيرفر هذا كيفاش لازمو يخدم؟ كي يرجع الكوماند للسيرفر يمشي للتابلة الثانية يجيب الكوماند. Voilà, il doit faire ça. Je récupère la commande, نحطها عند الكويزينيer. بعد نحط نقول عليها لهنا عندي une pile باش نقول راهو عندي une commande C1 en attente. بعد يتعدى يمشي ياخذ الكوماند الثانية ويلانسيها عند الكويزينيer ويقول راني زاد عندي C2 qui est en attente. وبعد يعمل نفس الحكاية بالنسبة للكوماند الثالثة. هوب رجع لي الكوماند نتاعي. و C3. والاقوى من هكا اني ما عندي حتى بريوريتي في السيرفيس نتاع سي 3 سي 2 سي 1. اول كوموند تحضر من هنا تجيني نوتيفيكاسيون تقول لي راهو سي بون حضرت الكوموند هذيك كي في كو انا جو ريكوبير لا كوموند اي هوب نمشي نهزها للطاوله اللي حاجتها بها. حضرت توا سي 1 نهزها لسي 1 حضرت سي 3 نهزها لسي 3 et ça me fait gagner énormément de temps. وهذا البرانسيب باغ اكزومبل يخدم به نود كي يضرب عليه السيرفر معناه كي يبدا السيرفر نود qui يضرب عليه les requêtes. En fait, il ne fait pas attendre la deuxième requête حتى لين الريكيت الأولى توفى. مش يعمل فيل معناها. En fait, كل ريكيت يجيه ياخذها كان elle est prenante en temps معناها عندها لازمها دو تريتمون يحطها على جنب تخدم على روحها ويقعد يسربي العباد الآخرين. ديك الريكيت هذيك تقول له سي بون راني كملت voici mon résultat. Il récupère le résultat et il va l'offrir للسيد اللي عمل الدوموند هذيك. Et c'est ce qui fait que les serveurs à base de nodes sont très performants lorsque vous avez plusieurs requêtes en lecture. اعطيني donc هو ايش يعمل؟ ياخذ ويحط على جنب ياخذ ويحط على جنب اللي يحضر تك يسرب اللي بعده. Est-ce que l'idée est claire? La différence ما بيناتها السynchronne ولا synchrone؟ Oui. Oui, monsieur. Parfait. Ben, parmi les fonctions اللي عندنا في الجافاسكريبت عندنا une fonction qui s'appelle setTimeout. شكون عنده فكرة ايش تعمل هالset timeout هذه؟ الفونكسيون ما تخليهاش تكزيكوتي وقت اللي يوصل لها اللين وانما يعني بعد وقت معين يعني تخليها تكزيكوتي. باهي اكزاكتومون. دونك set timeout ايش تعمل؟ تقول لي اعطيني الفونكسيون اللي تحب تكزيكوتيها وقل لي قديش لازمني نستنى من ملي سكوند قبل ما نكزيكوتي الفونكسيون هذيك. دونك علاش اسمه set timeout ان تايم اوت ان طون داتونت. دونك كيفاش تخدم هالفونكسيون هذه؟ دونك عندكم set timeout تاخذ en paramètre une fonction par exemple لهنا باش نقول له ها console.log coucou وقلت له بعد 5 ملي سكوند. دونك هذه ça représente quoi en fait؟ بون نجمو ما نكتبوهاش هكا نجمو نكتبوها function نحلو كروشي c'est une fonction هذه. الاخرى c'est une fonction زاده تتسمى arrow function fonction fléchée تنراوها بعد. دونك هكا قلت له اكزيكوتي لي الفونكسيون هذيا بعد 5 ثواني. بون 5 برشا دونك جو في لو دير ابري 3 سكوند. وباش نقول له اون ميم طون بعد ما التايم اوت هذيك باش نقول له console.log je viens après le time out. Ce qu'il faut savoir à la fonction setTimeout, c'est que c'est une fonction asynchrone, donc non bloquante. Donc, hier, je n'exécute le code MTI. Je n'ai les messages que je vais avoir. L'ordre des messages. Oui, Art. Je viens après le timeout on بعد CC. Ok. Est-ce que les autres, vous êtes d'accord? كان جات fonction synchrone. Oui, محمد راهو قاعد تتكلم ويظهر لي الميكرو نتاعك مخصوص. محمد زياد. Non, ça va, monsieur. اوكي. كان الفونكسيون تجي كان جات سانكرون
on est obligé d'attendre les 3 secondes. باش يافيشي لي هاك تايم اوت كوكو وبعد يافيشي لي je viens après le time out. Mais si on exécute tawarito, je viens après le time out وبعد 3 secondes هاك affiché لي كوكو. Donc en fait, le set timeout me permet d'exécuter une fonction après un certain nombre de secondes, de millisecondes plutôt. Et ce traitement-là, il est asynchrone, il est non bloquant. Donc l'ansiha ala roho yakhdem wahdo ou en même temps, je peux continuer à faire le reste du travail. D'accord? Est-ce que c'est OK pour tout le monde? Que vous ne soyez pas choqués, on peut passer des fonctions en paramètres. Ça s'appelle des callback functions, des fonctions de rappel. Est-ce que c'est OK avec cet exemple? Qu'on a un souhait. Ben, بخلاف السيت تايم اوت اللي هي بعد x ملي سكوند تكزيكوتي لي ان تريتمون عندي فونكسيون واحده اخرى اسمها سيت انترفال حسب رايكم مش تعمل هذه سيت انترفال الانترفال دو طون تخدم c'est-à-dire سلم تقعد تعاد مثلا كل 10 secondes مثلا. Exactement. En fait, le set timeout, c'est une seule exécution après X millisecondes. Et le set intervalle, c'est exécute-moi ce code-là chaque milliseconde. Ou à chaque X millisecondes. Donc, par exemple, cet intervalle, on paramètre une fonction. Par exemple, به اسمع مش نكتب في الايديو على خاطر اسهل باش نكتب بلوزيور لين دونك شنو نعمل هنا فيشي جديد بلوتو باش نعمل دوسيي جديد باش نسميه جي اس ومش نحط فيه لي فونكسيون اللي باش نخدموهم دونك à l'intérieur ici je vais mettre par exemple async time function .js. OK. Donc ici je vais faire un petit set intervalle. وها cet intervalle هذا باش نعدي له فونكسيون دونك شنو نقول له راه عندك اون فونكسيون هالفونكسيون هذايا باش تعمل تريتمون ونحبها elle s'exécute chaque par exemple 1500 ملي سكوند دونك كل سكونده ونص واش باش نقول له لهنا باش نقول له راه عندك console .log d'une variable que j'appellerai i وهل i هذايا باش نديفينيها لهنا دونك i égale par exemple 5 من الاول وباش نقول له console de point log de i وبعد ولا i moins فوالا باهي حسب رايكم مش باش تعمل دونك هذايا الفونكسيون كان نيكزيكوتيها chaque 1500 ملي سكوند باش تعمل i معناها تعمل log i ومن بعد ترد ال i moins وال 1500 ملي سكوند جايين باش تفيشي الام اللي اصغر منها بقى اوكي دونك مش تفشي لي 5 4 3 2 1 واحنا ماشيين كيكا اي اوكي on va tester donc 5 4 3 2 1 0 واحنا ماشيين moins 1 ainsi de suite je تقعد لهنا avis تخدم en fait هذا ben je vais juste relancer ça pour ne pas avoir à se avoir ben كان لاحظتوا دوب ما اكزيكوتيناها جاي عدد اللي هو 3 هذاك سي ليدونتيفيون دو الانترفال اش معناها الفونكسيون هذيك كون اون لا لانس ترجع لنا ان ايدونتيفيون شي يصلح الايدونتيفيون هذا باش نهار اللي نعيني باش نقص الفونكسيون هذيك نقولها ستوب يزي من الخدمه نجم نعمل شنو نجم نيدونتيفيها خاطر جو بو لانسي بلوزيور انترفال en même temps دونك عندنا بخلاف الفونكسيون سيت انترفال هذيك عندنا ميثود اسمها كلير انترفال اش تعمل هالكلير انترفال هذه نعطيها ليدونتيفيون تاع الانترفال اللي حاجتي بيه وتقص الانترفال هذاك تقول له ستوب يزي ما خدمت دونك كيفاش نجم نبدل الكود نتاعي دو سورت كو كي نخلط الصفر نقص دونك لنا جو في ريكوبيري هاك الوحده دونك اكس اي دي intervalle par exemple égale à cet intervalle. Donc, je peux tester sur quoi? I positif. Donc, if, par exemple, نحبها تقص في الزيرو. Donc, if not i, مش نقول له يعمل هنا. باش نعيط لك الكلير انترفال وباش نعدي لها شكون؟
identifiant تاع l'intervalle نتاعي. Donc ونجم نقولها par exemple à part clear interval هذيك نجم نقولها control x hop par exemple console.log boom وبعد سكر لي الانترفال. بون باش نردها 1000 هذيا على خاطر الاخرى رزينا شويه et on va tester ce code là. Donc لهنا قلت له textuellement كي تخلط الاي ايكال 0 لوغي لي بوم وقص الانترفال اللي عنده اي دي انترفال اللي انا ريكوبيريتو ديجا من الفالور دو روتور نتاع سيت انترفال نتاعي. Regardez ce qui va se passer. 5 4 3 2 1 et boum. علاش عملها هذه الزيرو هذه ما فهمتش. ما هو اللوج حطيناها من بعد الاف اي ما عملناش إلس في اللوج. اي سي فري. هي كلير انترفال تقص الريبيتيسيون مش تقص الواحد effectivement. Donc else hop voilà et là ça devient bon. Est-ce que c'est ok pour tout le monde? هلا حكي les intervalles هذوما شكون عنده سؤال؟ Bien sûr cet intervalle كيما سي تايم اوت il est asynchrone معناها اي تريتمون واحد اخر تعملوه il ne bloque pas. Ok. مسيو وي نعم. في الافيشاج هي افيشات لي 5 من الاول. هذاك سي هذاك جوست الكونسول هي اللي تافيشي خاطر كي تعيط الفونكسيون تافيشي اوتوماتيكمون الفالور دو روتور نتاعها. اون فيت الخمسه هي الاي دي انترفال. كي اني ما نحبهاش تافيشي هذه نحب معناها 5 4 3 2 1 ما حاشيش بالاي دي تقلقني. انت ماكش مش كي باش تخدم ماكش باش تستي في الكونسول راك باش تخدم في اسمه دو جافا سكريبت ستاندار هاي ولا انا ما يفيشيها ليش غادي. لا هاني باش نجرب هاني باش نقولوا باش نكزيكوتي فونكسيون جافا سكريبت ان فيت سي افيك لا ميثود نود. دونك شنو نقول له نود امشي للدوسيي جي اس وعيط لي الاسينك هيك نتاعنا ثبت لهنا اسكيل فا افيشي هكاكا ولا اخسر. اوكي مريك. C'est juste un boom, c'est juste un bug نتاع الكونسول وكهو. وكان سكريبت هذاك لانسيتو في باج ما يغلطش في الكونسول. اما انا قاعد نكزيكيوتي نلانسي في لي كوموند نتاعي على الكونسول هكا علاش ان فيت تخرج هكاك مي انا ما تفشيش بالكل هو دابيتود. اسكو سي اوكي بور تو الموند؟ شكون عنده سؤال قبل ما نقدم؟ سافا؟ مسيو نعم. بالله شنو هي هذيك كونست اي دي انترفال هذيك حطيت لها En fait, la méthode cet intervalle qui نعيط لها ترجع لي comme valeur de retour l'identifiant نتاعها. مش انا بعد كي نعمل كلير انترفال نقول له شكون الانترفال اللي باش تكليريه. خاطر انت tu peux lancer plusieurs intervalles صحيح ولا؟ هي دونك كان باش تكتب كلير انترفال هكا هو منين باش يعرف انا هو الانترفال اللي باش كليريه؟ اي دي انترفال جوست فاريابل حطيت فيها الاي دي تاع هي اكزاكتومون هي سيت انترفال كي تتلانس ترجع كوم فالور دو روتور ليدونتيفيون نتاعها. فهمتك. كريت دو بوين نمبر اي دونك انا ريكوبيريتك الانترفال هذاك وبعد قلت له كي تخلط الصفر كليري لي الانترفال اللي عنده ليدونتيفيون هيك. De rien. Ben, qui a une autre question? N'hésitez pas si vous avez des questions. Hein. C'est bon? On avance? Ok. Ben. On va parler un peu des chaînes de caractères. Ben, ديما عندكم في les types primitifs هذوما عندكم deux types pour définir une chaîne de caractères ولا un tableau ولا un entier. Le type الاولاني en utilisant ce qu'on appelle les primitifs. C'est-à-dire en définissant une variable directement بالtype نتاعها والا en utilisant des objets. Donc عندكم زوج طرق باش تutiliser une chaîne de caractères. Donc je vais juste ici créer
un file que j'appellerai chaîne.js. Donc, عندكم زوج طرق. يا اما تجيو تقولوا راه عندنا une chaîne qui s'appelle مش لازم const chaîne 1 par exemple, pardon. Chaîne 1 égale à test. Haka, vous avez défini une chaîne de caractères. Ou là, نجمو تقولوا chaîne 2 égale à new string. الفرق انه واحدة vous avez défini un type primitif, donc c'est une chaîne de caractères, mais c'est un type primitif. Ou en fait, vous avez créé une chaîne de caractères, mais en utilisant l'objet string اللي هو متوفر من JavaScript. Donc ici, test object. Donc بعد كي نجيو لهنا نقول له اعطيني type console.log نتاع type of. type of هذايا c'est une fonction اللي ترجع لكم type نتاع الفاريابل اللي مش تمدوها لها. نتاع chaîne عاود نفس الحكايه نتاع chaîne هكا هاو. Bah, vous allez trouver que en exécutant ce code là, bah, il va me dire راهو واحده type نتاعها شناهي string, c'est une chaîne, alors que l'autre le type نتاعها c'est object. Mais les deux sont des chaînes de caractères. معناها كان نحط هذه test ونحط هذه test نجم بعد نمشي نشوف est-ce qu'ils ont la même valeur. عادي جدا. Donc, je peux faire tous les traitements اللي عندي على التست على les chaînes de caractères, que ce soit pour la fonction chaîne اللي هي par exemple نجم نقول له اعطيني اللينث نتاعها GTH, ولا pour la méthode l'objet chaîne 1. الفرق الوحيد انه واحده c'est une GTH. الفرق الوحيد انه واحده c'est une primitive والثانيه c'est un objet. Donc كي نخلطوا نفهموا شنو هي l'objet و les propriétés نتاعو تنعرفوا exactement où est-ce que ça peut changer. Mais توا vous allez voir que en déclenchant ce code là, bon ما عادش حاجتي بالtype of, juste حاجتي بالتاي, je peux avoir en fait je vais avoir la même valeur والكلهم يخدموا عادي. donc عندهم avec le même résultat ويتريتيهم comme chaîne. vous voyez عندي التاي نتاعي 4 et je peux leur appliquer toutes les fonctions sur les chaînes de caractères. juste واحده type نتاعها chaîne primitive والاخرى type نتاعها objet. بعد كي ندخلوا ونشوفوا les portées ou les définitions des types des variables تنفهموا différence réelle. mais توا retenez que vous pouvez définir une chaîne de caractères ou bien en utilisant une primitive كيما هكا ولا en utilisant un objet. Ben, شو قلنا بعد؟ قلنا الكونكاتيناسيون في chaîne de caractères تتعمل ببلوس وكل chaîne de caractères عندها attribut مش ميثود اللي هو اسمه length واللي هو يعطيني التايم تاع الشين. وبعد يقول لي راهو عندك plusieurs و lorsque je dis plusieurs c'est énorme fonction اللي تخليني نعمل التريتمون على les chaînes de caractères نتاعي. Par exemple, pour récupérer la valeur d'une case sur chaîne de caractères, vous avez la méthode char@, اللي تعطيوها l'indice ويترجعكم للفالور. والا بالكروشي كما مستنسين نعملوا في الشين العاديه. عندكم لي ميثود كيما substring اللي تكستراكتي لكم اون شين. عندكم لا ميثود index of اللي تعطيوها الشين واللي ترجع لكم لا بروميير اوكورونس نتاعك السو شين هذيك نتاع ال باغ اكزومبل في وسط هذه. و اندكس اوف زاد تاخذ لا بوزيسيون ا بارتير دو لاكيل vous allez chercher. دونك نجم تقولوا لها لوج لي على ا بي سي ا بارتير دو لا دو ديزيام كاركتير نتاع الشين نتاعي. لاست اندكس اوف اش تعمل هذه؟ تعطيكم ا بارتير من الاخر. دونك في عوض ما تلوج اول اوكورونس تلوج لكم اخر اوكورونس. عندكم لا فونكسيون تريم اش تعمل هذه؟ نحي لي بلون ا دروات ا غوش. هذه نستعملوها برشا. il y a plein d'autres fonctions. باهي شكون ينجم يقول لي باغ اكزومبل avec index of comment on peut écrire un script صغيرون اللي نعطيه chaîne de caractères يعطيني toutes les occurrences نتاع نعطيه chaîne و sous chaîne يعطيني toutes les occurrences نتاع sous chaîne الثانيه في الشين الكبيره. باش نعمل باغ اكزومبل بونجور لا تير باش نعمل شين باش نسميها بونجور جي ال 2021. نحب نعرف
هناهم لي زانديس اللي فيهم الدو الكل معناها هنا البلايص اللي فيها لا فالور دو الكل كيفاش نجم نعمل اون يوتيليزون اندكس اوف نجمو نعملو سيت انترفال وكل مرة نقدمو في الانديس نتاع الاندكس اوف نحطوه. نو سيت انترفال ما تصلحليش لهنا على خاطر انا مش نقعد نستنى ما عنديش حاجه اسانكرون فما شكون هز يدو توا وي قل لي اماني نجي نجمو معناتها نشوفو البوزيسيون نحطوها في فاريابل من بعد ديك الشيء يبدا هو من البوزيسيون هذيك بلس 1. دونك انت تقول لي وايل باهي وين الشين نتاعنا وايل شين 1 دونك قلت لي بوز مش نديفيني حاجه اسمها بوز اللي مش نحطها من الاول زيرو كيكا ولا وي مسيو. اوكي دونك شو نقول له لهنا وايل كورنت بوز ولا انديس ايجال chaîne 1 point index of مش index of هي شو اسمها هاي index of دونك شو نقول له while chaîne 1 point index of ونعطيه لهنا لا valeur 2 نتاعي plutôt un caractère شبيها الفالور هذي à partir de 0 لازم يبدا يلوج معناتها فيرغول 0 دونك ديفيرون دو موان 1 خاطر اوكي ما يلقاش يرجع لنا موان 1 شو باش نعملوا وقتها البوز كونسول بوان لوج شو نلوغيلو الانديس نتاعي وبعد نعاود نعمل لابيل لوين انديس فوالا وبعد باش نحط في البوز شكون انديس بلس 1 موافقين يا جماعه ولا في الاندكس اوف مش نورمالمون نكتبو فيرغول بوز اي عندك الف حق نجمو نعملو فيرغول بوز بلس بلس باش ما نقعدوش نكتبو لا عاده مش بوز بلس بلس انديس عاده موافق معايا ولا اي باش ما يخدمش اكثر من اللي يسحقوه وكان نعملوا انديس بلس بلس باش نضيعوا الفالور اللي انا باش نلوقيها كونشي لهنا تكتب انديس موازا معناها انت كنت حاب تخدم هكاكا باش نقول له انديس بلس بلس ولهنا باش نقول له افيشي لي انديس موازا هكا ما نجموش هكاكا ولا خاطر الانديس من الاول ما عنديش فالور الانديس اي اكزاكتومون وي كونشي ديفيني لانديس ا زيرو باش تولي شقلانه بون المحله تمشي حتى نجربوها ترى انديس ا زيرو ولهنا انديس ايكال شين اندكس اوف انديس بلس بلس وبعد كونسول بوان لوج انديس والباقي بعد شو توخر لي الانديس نو شقليله على الاخر خليها كيما كانت فيه Pose, pose égale indice pose. Donc on va essayer si ça marche ou pas ce truc là. Trou, boucle infinie. Ok. Je n'ai boucle infinie. Donc if indice égale. بارونتيز الأحمر الثاني وش بلاصتو كيف؟ بارونتيز الأحمر الثاني اون برانسيب يجي بعد ما تكمل تعيط الاندكس. فيت انا معقدة على الاخر هاو كيسكو جو في فير خاطر هكا كتبتها دون فاسون تري كومبليكي. باهي وقتها نحنا باش نقصو كل مرة. دونك باش نينيسياليزي انديس نتاعي ا زيرو وباش نقول له وايل انديس ديفيرون دو موانزا على نعقدو فيه باش نريكوبيري لانديس هذايا. بون فهمتش بيني قاعد نعقد فيها على الصباح حتى هكا معقده شويه نو انديس ايكال شين بوان اندكس اوف 2 بوز هكا باش واحد وقبل ما نلوغي لازمني نتستي الوغ انا ما نحبش هكاك. استني ما نحبش نعمل دو تيست حاب نعمل تيست واحد برك. مش راجع كيفاش كانت قلت لي بارونتيز الحمراء غلط
علاش غلطه انا نحب ديفيرون اي دو انت ما انت كنت بديت للبارونتيز الاولى قبل الانديس وكملته في الاخر، لازم تكملوا بعد ما تكمل تعيط اندكس اوف. اندكس اوف تو باش ترجع لي فالور اي ولا اي كي باش ترجع لي فالور حط معناها الانديس وكل ما بينات بارونتيز كيما كنت انت عامل ما هكا مش تكومباري كيما كانت دونك هكا تحبها. اي غادي اي ولا انت ما كنتش معموله هكا علاش؟ بون اوكي فوالا 10 12 14 في بالي كنت عامل هكاك سي با غاف. فوايي 10 12 14 et que c'est correct. دونك المره الاولى خلطت لهنا، بعد بدا يلوج ابارتير من هنا جاب لي هذه، بعد بدا يلوج ابارتير من هنا جاب لي هذه، بعد رجع لي موان 1. Et donc là, on a une fonction toute simple qui vous permet d'afficher toutes les occurrences d'une chaîne de caractères. Ben, vous n'êtes pas obligé de tout retenir, mais au moins de comprendre la majorité des fonctions. خاطر تستحقوهم برشا، mais بالوقت en fait تعرفوا أكثر وحدين باش تستعملوهم هما تريم، هل les index هذوما substring etc. هذوما تستحقوهم برشا. Pour les booléens, le type booléen عندكم كالعادة de valeur true ولا false. Les seules valeurs évaluées à false في JavaScript هما شناهي؟ Undefined هذه أنا جو نشوفها بعد، هي lorsque vous définissez une variable et que vous lui n'y assignez aucune valeur معناها ما تينيسياليزيوهاش، هذه الفاريابل باش تلقاو في وسطها undefined non défini. Ben, nul c'est pour les pointeurs voilà les références. 0 moins 0 not a number none هذه c'est pour dire not a number, ce n'est pas un nombre. تنشوفوا بعد وقتاش تجي هذايا والا chaîne vide. Donc هذوما الكل évalué à false. Tout le reste est true. Un tableau vide c'est true. Donc باش تستيو est-ce que tableau vide ولا supposons باش تستيو على التايم نتاعو. Mais ne cherchez pas à vous trouver qu'un tableau vide il est à false. Le tableau vide il est à true. Ben, les opérateurs اللي عندنا الAND كالعادة، الأو كالعادة والنوت كالعادة. Il n'y a rien de spécial dans ces opérateurs là. Ben, توا باش نحكيو على ce qu'on appelle la conversion de type. Donc la conversion de type عندنا فيها زوج أنواع، عندنا implicite و explicite. شو معناها implicite و explicite؟ implicite معناها وقت اللي نعمل اوبيراسيون وحده جافا سكريبت يفهم انه لازم يعمل اون كونفرسيون دو تيب بور بوفوار اكزيكوتي لو تريتمون نتاعو. اكسبليسيت معناها نحن نقولوا له بالعربي برا امشي كونفرتي لي التيب هذايا من حكايه لحكايه. سي لا ديفيرونس انتر امبليسيت اي اكسبليسيت. Ben, يقول لنا في الامبليسيت lorsque JavaScript s'attend à avoir un type particulier, il le convertit automatiquement. ما يقعدش يستنى خاطر هو selon l'opération اللي نحن exécutionnaها يستنى في type particulier. Par exemple, qui a l'opération moins ou elle a l'opération fois. Logiquement, qu'est-ce qu'il doit trouver là, comme type? لازم يلقى number. Par contre, qui يلقى plus, شنو هي les deux options اللي عنده؟ chaîne ولا number. Exactement, يا chaîne يا number. علاش؟ على خاطر كان تتذكروا اللي كنا نحكيو فيه اللي هنا في الشين سي لا كونكاتيناسيون اللي هي البلوس. دونك هو سولون لي فالور اللي عنده باش يحاول il s'adapte pour trouver une solution. باهي وقلنا pour les numériques si la conversion n'est pas possible la variable est convertie en not number. mais toi هالنان اللي حكينا عليها بكري دير c'est le résultat de la conversion نتاع une opération non numérique. باهي حسب رايكم كان نعملوا هك 10 plus objet. Qu'est-ce qu'il va nous donner? chaîne. chaîne. علاش باش يحاول يكونفيرتي هذه النمبر ما ينجمش دونك بالنسبه ليه الحاله هي البلوس يعطي كي يلقاها واحده اونتي واحده نمبر واحده اونتي واحده شين يحاول يكونفيرتي الشين الانتي. كان نجم يكونفيرتيها الانتي يكونفيرتيها ويعمل ça. كان ما نجمش automatiquement il va convertir l'autre en chaîne. كي يلقى deux chaînes par exemple ما نعرفش انا 5 plus 7 بالنسبه ليه il cherche pas à convertir. علاش؟ deux chaînes خاطر ما ثماش مشكل. Voilà, il y a pas de problème هذوما زوز دونك مش يعطينا 57. باهي دونك لهنا باش يرجع لنا شناهي 10 object. باهي كان نعملوا 7 fois 4 هكا
opération de multiplication, donc automatiquement il a au la shkoun. Number. Est-ce qu'il peut convertir ça en nombre? Oui, toi les sab'a. Ou hedi, oui, toi les arba. Il va nous donner quoi? 28. Ben, qu'est-ce نلقى 1 moins x. شنو هي الريزولتا حسب رايك؟ not a number. نوت نمبر. اكزاكتومون. علاش؟ خاطر باش يلقى لهنا اوبيراسيون موا ولا فوا حاجته بنومبر جي يكونفيرتي في نومبر ويقول لنا لهنا سي لا كونفيرسيون ني با بوسيبل لا فاريابل كونفيرتي اون نوت نمبر دونك هذا باش ترجع لنا نوت نمبر. دونك كاين هذا نستوكيها فاريابل اكس وبعد نعمل ان بلس اوبجكت كيس كيل فا مافيشي اش فيها الان انا نتاعي تو نوت نمبر ولا وعنده بلس دونك شو يافيشي لي اسباس اوبجي. اسكو واضحه العمليه؟ وي. باهي فما فازه تحفنا على الاخر في جافا سكريبت اللي هي كي تحبوا تكونفيرتيو نيمبورت كيل شوز اون ان بوليان تجيو تحطوا قدامه نوت. Donc notre x va convertir x en un booléen. Donc elle va interpréter x هذيا كان لقاتوا اي حاجه traductible en true باش تقول لكم راهو true كان false باش تقول لكم راهي false et elle va le convertir en booléen. Sinon نستناو نحيو الكتيبه اللي عملناها الكل. Sinon oui. معناتها الاكس ترجع لك منها ترو ولا فولس ولا الاكس بيدو تبدلو ترجع تيب تاعو؟ لا ما تبدلوش elle l'interprète وترجع elle le convertit en fait. معناها انت كي تستي كي حاجتك باش تستي حكايه وتحبها سو فورم بوليان باش تولي تقول له if not الحكايه هيك. اوكي. مسيو بربي قبل ما تفسخ هذيك اللي ديجا فسختها كانت 5 شين بلس 7 شين تعطينا 57 نورمالمون تعطينا شين. اي اكزاكتومون. اي خاطر انت ما حطيتش هذوكم اللي من الفوق دونك 57 شين اكزاكتومون. هي concaténation automatiquement باش تعطيك concaténation de 2 chaînes automatiquement elle va vous donner une chaîne de caractères. Oui monsieur. نعم. كي نعملوا مثلا 5 بلس 7 شين معناتها 7 كهوش 5 نومبر يرجع الشين ولا نومبر؟ لحظه برك خلينا نكتبها مش يراها الناس الكل. دونك ستيلي دونك قلت لي باش نعملوا 5 اللي هو نمبر 5 و 7 شين 7 يردها شين ولا نومبر؟ Normalement, il va me retourner un nombre. On va tester. جربتها في الكونسول يرجع شين. علاش on va tester effectivement. Donc 5 plus 7. Donc il convertit في chaîne. Donc يعطي البريوريتي للشين. D'accord, merci. Donc في البلس الكونكاتيناسيون ديما يعطي البريوريتي للشين. مسيو وقتها عاد كان هو يعطي بريوريتي للشين معناها وقتها اي نومبر ينجم يبدلوا شين. الوغ من بعد نقول ما خدمتش باش يمشي يبدل الشين للنومبر امبوسيبل. كان هي النومبر ما تبدلش للشين ما نجمش الشين يمشي نومبر. يا ربي النومبر ديما باش يتبدل شين دونك الثانيه تقول عليه ما يخدمهاش. لحظه برك انا الثانيه ساعه احنا تو قلنا يعطي البريوريتي للشين معناها النومبر يردوا شين. معناها اي نومبر يردوا شين معناها فيزابل لاي نومبر. تحكي في البلوس انت؟ اي في البلوس بار اكزومبل الاكزومبل نتاع تو. ليك يلقى 4 اونتيي بلس 7 اونتيي ما عادش باش يخمم هو. لا اون فوا فما واحد ما همش نفس التيب. فوالا هذاك كنا نحكي. دونك 5 بلس 7 بويسكو يعطي البريوريتي للشين دونك هذا سا فا توجور 57 ولا نقول له 7 بلس 5 بون بالله خلينا نجرب شي لورد زعما مي نورمالمون لا نورمالمون كيلك سوا كان فما كعب شيء. فماش فرق جربتها بزاف.
Ah, voilà, donc, وين يلقى كعبة شين يعطي البريوريتي لو concaténation, ce qui est un peu bizarre, mais bon. اي Donc, معناها الاخرى نتاع الشين يردها نومبر عمرها ما تجرى خاطر ديما النومبر باش يردوا شين معناها اللي عندها فيني البريوريتي اوبيراسيون ديما عايز صحيحه. فيني اوبيراسيون نعم تحكي في البلوس. اي في البلوس في الاكزامبل هذا. اي هذاك اش قلنا، انا هي اللي قلت لي غلطنا في حاجه نحن. لا ما غلطناش اما معناها نحكي الشين عمره ما يستحق باش يبدلها النومبر خاطر الاخرى اللي قبلها اللي عندها بريوريتي عليها ديما فيزابل. اي في البلوس في الاوبيراسيون بلوس اكزاكتومون هذاك اللي خرجنا بها الريمارك انه ديما الشين كيلك سوا لو كا هو اللي باش يعطي بريوريزيها بارابور على الاخرين. اوكي واضح عايش. باهي توا كي تحبوا implicitement تقولوا له converti دي en chaîne. En fait, vous pouvez utiliser les objets qui correspondent les chaînes من التيب اللي حاجتكم به. شو معناها؟ معناها عندكم number، عندكم string، كي تقول له number de 3 automatiquement il va convertir la valeur هذه en 3. كي تقول له string de false باش يولي عندكم la chaîne false. كي تقول له false point to string هذه لي ميثود موجوده في كل اوبجي تاع كي ناخذوا الاوبجي نفهموها. كي تقول له boolean de هذه باش يرجع لنا شناهي؟ بوليان دان تابلو فيد ترو خاطر ما هوش شي حاجه من الحاجات اللي باش تكون فالس اكزاكتومون. كي تحبوا تكونفرتيو نمبر الشين دونك يا اما تجيو تقولوا له بويسكو هي بريوريتير لوبيراسيون تاع البلوس للشين دونك شتوا اللي استعملوا اكس بلس شناي باهي سا واضحه ديجا. كي هذا الاكزامبل اللي المونتر اللي كنا نحكيو فيه فوايي كان عندكم عدد فيه 5 وتحبوا تكونفرتيوه لشين. L'une des méthodes c'est de lui associer quoi? De le sommer avec quoi? chaîne vide. Exactement. والا directement تجيو كان عندكم chaîne تحبوا تكونفرتيوها لنمبر تجيو قدامها وتحطوا plus. Ça c'est l'équivalent à number de x. OK? Donc, هذوما هما les différents types نتاع les conversions possibles اللي نجمو نعملوه. هوب. معناتها نعملوا مسيو 3 ايجالات ورا بعضهم. لا ليكيفالون هذاك قلت لكم مش تحب تكونفرتي عدد. وين هاي؟ استنى. كان تحب تكونفرتي عدد من ستيل وين هي ستيلي ولا كان تحب تكونفرتي من نمبر لسترينج تجي قدام النمبر وتسميه الحاجه الشين في. كان تحب العكس من سترينج النمبر جوست تجي قدام النمبر تعمل بلس اكس والا تستعمل هالوبجي نمبر هذا. دونك هذه تنجم معناها كان عندي انت 3 اون شين 3 وتحب تردها نمبر عندك اكس ايجال سا اكس ايجال 3 عندك زوج طرق باش تردها نمبر يا اما تجي تقول بلس اكس والا تجي تقول نمبر دو اكس. اوكي واضح ميرسي. باهي توا pour définir une variable عندنا l'utilisation en fait des mots clés qui vous permettent de dire هل variable هذه وين تعيش شنو هي البورتي نتاعها السكوب نتاعها. Donc pour déclarer une variable généralement قبل في الECMAScript 5 et moins كان عندنا دو بورتي يا اما نكتبوا حتى شيء دونك نجيو نقولوا x والا نكتبوا var x. x ديما بورتي global معناها visible dans tout le script. والvar عندها البورتي سكريبت ولا بورتي فونكسيون سولون هي وين محطوطه يا بورتي فونكسيون يا اما بورتي سكريبت. كاني في وسط فونكسيون الفار اكس ديفيني راهي الفاريابل اكس هذيك ما هي فيزيبل كان في وسط الفونكسيون تاعكم. كان تكتبوها لبرا من الفونكسيون تترى في وسط الفونكسيون. دونك البورتي نتاعها جلوبال. هذوما لي دو بورتي اللي كان عندنا قبل في جافا سكريبت اللي هما خلقوا برشا مشاكل. علاش باش يزيدوا حاجات جدد. بعد شي قلنا يقولنا كي ديفينيو اون فاريابل من غير ما تعطيوها فالور باغ اكزومبل var x x automatiquement elle a comme valeur undefined je ne suis pas défini. اوكي واضح؟ باهي في جافا سكريبت لي فاريابل سون نون تيبي. اش معناها نون تيبي؟
ما عندهمش تيب ينجموا ياخذوا اي حاجه. Exactement. En fait, ils épousent le type de leur contenu. ايش معناها؟ معناها كان من الاول اسوسيت لها انا ان انتي تقول لي التيب نتاعي نمبر، بعد نحط لها شين تدخل لي التيب نتاعي شين. معناها كان انا نكتب هكا x égale 5 كي نقول له type of x يقول لي نمبر ريتو، بعد ظهر لي x égale abc normal عادي ما يقلقوش. type of x toi string. Donc le type est variable selon le contenu نتاع الفاريابل نتاعك. واضح هذايا؟ وبرشا لونجاجات بداو بالنوسيون نتاع التيب هذايا فاريابل وبعد كل مره يحاولوا يتيبي. وي امين. Monsieur qui نخدموا له x en entier ومن بعد نكونفرتيوها en une chaîne، علاش التيب نتاعها يغير نمبر؟ كي تاخذ معناها x فاريابل كالكونك فيها لونتي ومن بعد كونفرتيها لشين بالميثود اللي شفناها في الديابو اللي قبل. لا عادة باهي استنى. اون فيت لازمك تعمل x ايجال بلوس لا x بلوس هاك faut que tu récupères la nouvelle valeur. انت الكونفرسيون lors de l'opération هذيك باش تصير، اما انت le valeur le résultat tu dois le récupérer. Si tu ne le récupères pas en fait ما عملت شيء راك juste tu as créé une opération. فهمتني ولا؟ Oui c'est bon. اوكي. شكون عنده سؤال يا جماعه قبل ما نقدم؟ باهي. Donc on reprend. توا كيما قلنا من بكري نحكيو على السكوب لا بورتي دو نوتر. باش يقولنا لهنا يقولنا راهو عندكم لي فاريابل جلوبال ولي فاريابل لوكال. لي فاريابل جلوبال هما اللي فيزيبل دون تو لو سكريبت جي اس. كي نقولوا دون تو لو سكريبت معناها في الفيشي اللي قاعدين نخدموا عليه. والفاريابل لوكال قبل الاكما سكريبت 6 ما كانوا كان دي بورتي فونكسيون هكا هو ما فماش حاجه اسمها بورتي بلوك. هذا قبل الاكما سكريبت 6. Donc, si on كان ما تعملوش var automatiquement la variable va être globale définie partout. كان تعملوا var là هي la variable كان في وسط fonction تقعد في وسط fonction وما هي visible à l'intérieur de celle-ci هكا هو. كان ما تعملوش var راهو visible partout. ويقولنا si vous définissez var dans le script la variable est créée une propriété à l'objet global. معناها كان كم تخدموا في الكلاينت سايد عندكم اوبجي كبيره الكبيره بالكل اسمها ويندو لا فينيتر اللي تنافيغيو فيها. تولي هاك الفاريابل اللي صنعتوها بفار هذيك سي اون بروبريتي نتاع الويندو. وكان كم تخدموا على نود دونك باش تكون في الموديول اللي هي فيه. دونك elle va être une propriété de l'environnement dans lequel elle est. هذه الديفينيسيون نتاع الفار. باهي. بون هذه ريبيتيشن. سوبوزون عندنا الكود هذا اي سيدي اجا نكبروه شويه ونحاولوا نفهموا دو كوا يل ساجي. نكبر ولا باهي. حسب رايكم لهنا كيفاش باش تصير هذه الحكايه؟ دونك جي لهنا il a défini une variable i حط فيها صفر وبعد قالنا if type of o égale object كان الفاريابل او نتاعي هذا سي ان اوبجي عمل جي اللي باش يباركوري فيه لي زيليمون هذوك ويلوغي لنا وبعد في الاخر console.log de j. est-ce que j لهنا ديما ديفيني والا لا؟ شي قلنا هو يا فاريابل جلوبال تتشاف بارتو والا كي ديكلاريوها في وسط فونكسيون راهي فيزيبل à l'intérieur de la fonction quel que soit l'endroit où vous la déclarez. donc لنا عندنا حلين يا اما باش يافيشي لي tous les informations اللي عندي nombre de 0 et 9 ولهنا ك باش تقعد ديفيني على روح والا
الجي نتاعي موجوده في وسط الفونكسيون على خاطر انا جو لي ديفيني سي ني با دو بورتي بلوك فما بورتي فونكسيون هكا هو والجي موجوده اما الفالور نتاعها انديفايند خاطر ما خلطتش باش افيكتي تلا الفالور زيرو. دونك لا فاريابل lorsque vous la déclarez avec var راهي يا اما بورتي نتاعها فونكسيون دونك فيزيبل دون توت لا فونكسيون والا البورتي نتاعها سكريبت وفيزيبل في سكريبت كامل. كيفاش تصير الحكايه هذه؟ تصير en utilisant ce qu'on appelle le hoisting. Donc JavaScript يخدم principe اسمه le hoisting. شو يعمل هالhoisting هذا؟ En fait, selon l'emplacement où vous avez déclaré votre fonction, votre variable هو باش يطلعها ديما الفوق. شو معناه؟ supposons عندنا سكريبت نتاعنا هذا. Donc script.js باش نديكلاري par exemple var x ici égale 5. نكتب تريتمون بعد عندي لهنا var y égale 7 ونكتب تريتمون. إذا كان نجي لنا نكتب console.log de y ça ne pose aucun problème. علاش؟ على خاطر جافا سكريبت يعمل سكون ابل لو هوستينغ. دونك قبل ما يبدا اكزيكيوتي الكود شو يعمل؟ يمشي يلوج لي فاريابل ديفيني الكل ويطلعهم في اول سكوب نتاعهم. كان يديفيني في وسط فونكسيون عندنا اف لهنا باغ اكزومبل في وسطها برشا تريتمون بعد فار كا. راهو اش باش يعمل؟ باش ياخذ هاك الكا هذيك ويطلعها الفوق بالكل. يطلع جوست لا ديفينيسيون مش لافيكتاسيون. واللي جريك هذه بويسك بورتي سكريبت دونك باش ياخذها ويطلعها الفوق بالكل. دونك اي فاريابل كيلكو سوا لوندروا او فو لا ديفينيسي راهو دوب ما تبدو ليكزيكسيون نتاع السكريبت نتاعكم راهو يعرف لي فاريابل اللي موجودين الكل. اسكو ليدي نتاع الهوستينغ واضحه؟ Toute variable définie dans le script ou dans une fonction est visible dans tout le script ou dans toute la fonction, indépendamment de l'endroit où vous l'avez définie. Est-ce que c'est clair? Oui, نعم. مسيو احنا بكري مش قلنا الفاريابل نجمو نبدلوها بكري حطينا 5 من بعد رديناها اي بي سي. وي. كان احنا من الاول حطيناها 5 نحبوا نخدموا كود اون طون كو هي 5 ومن بعد حطينا اي بي سي. هو من الاول باش يبدا عنده الخمسه ولا لا بي سي؟ ما عندوش لا فالور. قلت لكم يطلع على ديفينيسيون دو لا فاريابل. فرق كبير راه. جو مو اكسبليك. شفت لهنا var y égale 7 ما يطلعش var y égale 7 ما يطلعش هذا كله. en fait كيفاش يترانسفورميه هذا؟ il va le transformer comme suit باش يطلع var y الفوق وبعد اللوطه باش يولي عندك y égale 7. فهمت اوكي. il hoist la définition de la variable pas l'infectation. مشكله مصيبه كان يطلع الديفيني الواحد. يا اخي انت كاتب سكريبت عندك لوردر عنده امبورطونس دونك كان يطلع على الديفينيسيون خليت. Donc la seule chose qu'il va faire, c'est que toute variable que vous définissez, il va la monter en haut. D'accord? باش يخرج undefined هذيك مسيو. كان باش تلوغي بالطبيعة. خاطر عندك une variable qui ne contient rien. Ou bien sûr, si vous définissez la même variable au niveau fonction ou au niveau script, اللي في النيفو فونكسيون باش تغلب النيفو سكريبت. بها مش ناخذوا اكزامبل تاع نشوفوا اسكو سي كلير ولا. حسب رايكم كاسكو سا افيشي سو تروك لا؟ لوكال خاطرها باش يطلعها من اول الفونكسيون. لوكال اوكي استنى خلينا نكتب البروبوزيسيون 1. دونك بروبوزيسيون 1 لوكال وبعد شناهي عندنا دو كونسول عاد. الاولى لوكال هذايا والثانيه شناهي؟ ولا الاولى شناهي؟ الاولى جلوبال مسيو الثانيه لوكال. دونك بروبوزيسيون اللي جاتني توا جلوبال لوكال. شكون عنده بروبوزيسيون واحده اخرى؟ undefined local. undefined local. شكون عنده بروبوزيسيون واحده اخرى؟ الزوز لوكال. الزوز لوكال. باهي ها باش نفسر لكم بالضبط شماش يصير exactement ce qui va se passer au niveau de l'exécution. باهي ها باش نفسر جوست هذه. اوكي ها باش يعمل اول حاجه باش يعملها جافا سكريبت باش يمشي يشوف لي فاريابل اللي ديفيني à l'intérieur de lui الكل وبعد
باش يمشي هويستيهم. دونك باش يعمل هو لهنا هذا سكريبت نتاعو ولا باش يجي يلقى فاريابل الاولى اللي هي اسمها سكوب اللي هي فاريابل جلوبال. هالسكوب هذايا بويسكو ديفيني بار var donc elle va être visible à l'intérieur de tout le bloc ou puisque هي déjà الفوق donc il n'a pas de souci. donc en fait تدخل عليه باش يعمل هكا var scope بعد scope égale global. بعد عنده une fonction donc قبل ما يبدا يعمل التريتمون نتاع الفونكسيون باش يمشي يطلع توت لي ديفينيسيون دو فاريابل اللي عنده. دونك يلقى عنده var scope دونك باش ينحي الفار هذايا باش يخليها سكوب ايكال لوكال وباش يجي لهنا باش يكتب var scope. دونك ريلمون ولا عنده دو فاريابل عنده فاريابل سكوب الاولى اللي هي في كاينه في نافيغاتور راهي window.scope وكاينه في واحد راهي module.scope واللي هي فيها شنيا جلوبال. وعنده variable واحدة أخرى définie à l'intérieur de la fonction. Donc, il va écraser la définition de la scope هذيك. Donc, هالvariable متاعنا الجديدة اللي اسمها scope اللي هي في وسط الفونكسيون f واللي هي توا الفالور متاعها à l'instant t قداش؟ undefined. وتوا باش يبدا اكزيكيوتي الكود نتاعو. دونك وقت اللي نجي أنا نعيط لا فونكسيون f ونقول لها اكزيكيوتي شو باش يعمل هو؟ باش يدخل للاف باش يلقى عنده سكوب فيها undefined وباش نقول له console.log دو سكوب دونك باش يفيش شنو undefined. وبعد باش يلقى سكوب ايكال لوكال دونك هذه ما عادش فيها undefined باش يولي فيها شنو لوكال. وبعد باش يكزيكيوت الكونسول.log الثانيه اللي هي لوكال. دونك لا بروبوزيسيون 2 هي لا بروبوزيسيون كوريكت. il va hoster juste les définitions des variables pas les affectations. كان يهوستي لي زافيكتاسيون ما عاد عندها حتى معنى اللي نخدموا فيه الكل. اسكو سي اوكي؟ شكون عنده سؤال؟ شكون مش واضحت له الحكايه هذه؟ باهي مش نسألكم سؤال انا مالك ما عندكمش انتم سؤال. ايماجيني كان جيت لهنا وعملت هكا نحيت كلمة var هنا. وين هي؟ ستيلي. ايماجينو هالفار هذه نحيتها كومبليتمون حسبوها مش موجودة. شنو هي الريزولتا؟ proposition الأولى. شنو هي البروبوزيسيون الأولى علاش؟ قد ولا عندنا من فاريابل ديفيني؟ une seule variable. Une seule variable, c'est la variable scope الأولى. donc réellement ايش عمل هو؟ أول ما دخل لقى عنده variable scope هو يستيها وحط لنا الفاريابل scope. بعد افكتينا لها الفاريابل جلوبال دونك حط لها جلوبال. بعد عيطنا الفونكسيون اف قال له لوغي لي الفاريابل سكوب عنده هو جلوبال دونك يعرفها دونك يكتب لهنا جلوبال. وبعد قلنا له حط في السكوب لوكال دونك شد الجلوبال وبدلها بلوكال. بعد قلنا له لوغي هنا يكتب لنا لوكال. Est-ce que tout le monde est d'accord avec ça? Monsieur. نعم. Monsieur كي يخرج من الفونكسيون ترجع جلوبال سكوب. لا بيان سور ما ترجعش. اما سي اون فاريابل اللي راوها الناس الكل معناها كان تخرج من لابيل بعد الفونكسيون اف وتقول له console.log باش يمشي يشوف شو وسطها هي. هذا سكوبنا معناها اون فيت الفرق الوحيد انه كي كتبنا فار لهنا ولا عندنا دو فاريابل فهمت؟ واحدة فاريابل حدها لهنا. خاطر نعم. مسيو كي نحيو الفاريابل تولي سكوب ظاهرة للناس الكل. Exactement, bien sûr. خاطر أي حاجة que tu définis au niveau du script, elle va être visible partout. أخسر. ها مش نعمل فيشير جديد نسميه scope.js. Si tu définis quelque chose ici, par exemple var x égale 5. كي تعمل فونكسيون لهنا fonction test par exemple وتقول له console.log de x وتعيط للتيست il va t'afficher quoi malgré لهنا ماكش مديفينيتها الاكس مي بويسكو هذه جلوبال دونك شعيط لشكون باش يافيشي لك شكون 5 خاطر هذه جلوبال. شفت اي حاجه ديفينيها لهنا يقول لك بورتي سكريبت دونك نيمبورت كيل فونكسيون لهنا طون كيل n'a pas redéfini x الكلهم يبارطاجيو لو ميم x.
il suffit هذه تجي لهنا تكتب هك var x معناها tu as défini un nouveau x propre à la fonction. Donc ما عادش يخزر لهذه جمله. Ce qui fait que توا كي باش نلانسيو الكود شفت شو كتب لنا؟ L'X local, elle masque l'X global. Et puisqu'on a défini quelque chose qui ne contient aucune valeur, donc je vais undefined. Quand on met new value, tu as new value. Donc je vais new value. Quand je vais exécuter هذا مرة أخرى, hop, هاي new value ريت. و quand défini أنا لهنا var y égale test. ولا var y كهو وهمش نديفينيها لحظه برك وقولوا لي توا تراه اش باش يصير. هاني باش نعمل var y ولا انا باش نقول له console.log y. donc je log avant la définition ونجي لهنا نكتب تيست وبعد لهنا باش نكتب console.log. بون لهنا تنجموا تكتبوا log كهو سي بوكو بلو سامبل. هوب ولهنا y. qu'est-ce qui va s'afficher؟ شكون يقول لي؟ الأولى undefined. أي والثانية؟ ما يعرفهاش. دونك باش يخرج لك غلطة. زوز undefined. لا واحدة undefined خاطر يعرفها موجودة ان فيت هو باش يعمل هك باش يطلع هذا الكل هنا صحيح ولا؟ دونك فاريابل بورتي نتاعها فونكسيون اما ما فيها شيء دونك undefined. الثانية بار كونتر يلوج على y ما لقاهاش خاطر اليغريك حدها شكون؟ script ou à la fonction, puisque défini à l'intérieur de la fonction avec var. Fonction. Donc, les نيم باش يشوفها هك. OK. Par contre, كي تنحيو الفار يولي البورتي نتاعها سكريبت. اش معناها سكريبت؟ ما عادش يهمه ما عادش تابعه الفونكسيون هذيك تابعه السكريبت. دونك اش مش يافيشي لنا تو. هذه باش يهويستيها الفوق معناها هذه الديفينيسيون باش تطلع الفوق هك. فوق بكل مع هذوما باش تولي. دونك توا واش باش يافيشيها دونك لي ثانية. توا زوز undefined. Exactement. اها شبيه؟ is y is not defined. كيفاش تقول لي is not defined وانا حطيتها لهنا؟ ما عملت لهاش واحد ترى؟ زعما تبدلت الحكاية في ليك ما سكريبت جديد؟ clear bizarre. bizarre تبدلت مرة. اوكي مسيو مش انت لوجيتها قبل ما تعطيها له شنو هي؟ ان فيت قبل كي تديفيني فاريابل بلاش فار في وسط فونكسيون تولي جلوبال ما يهمش فيها وقتاش لوجيتها ولا وقتاش ما لوجيتهاش. il suffit de définir le variable نتاعك هذه ما يقلقش كي تنحي الفار اما ابريوري تبدلت. تنجموا تجربوها بنود جديد. انا النود اللي عندي خاطر انا عندي اخر نود 14.15.3 كان تجربوها بنود 10 ولا نود 12 باش تخرج لكم undefined. دونك باش نوليو نادابتيو على الفيرسيون الجديده نتاع نود. اوكي ça marche. Donc, باش نخدموا باللي موجود. Donc, on va s'appréhender à ça. Il n'y a plus que définir أي حاجة في وسط الفونكسيون حدها الفونكسيون نتاعكم. À partir من ECMAScript 6 زادوا دو بورتي جدد. واحدة اسمها let وواحدة اسمها const. الليت البورتي نتاعها ولات قبل ما كانش عندنا بورتي فونكسيون بورتي بلوك. معناها حتى كان ديفينيو فاريابل في وسط بوكل ديما بالنسبه ليه يا اما فونكسيون يا اما جلوبال. توا زادوا بورتي جديده اللي هي الليت تعطيكم ان بورتي بلوك. اش معناها بورتي بلوك؟ لا او فو لا ديفينيسي في البلوك دون لاكيل الي ديفيني الحياه نتاعها غادي اكاهو. اش معناها؟ معناها باش ناخذ انا توا باغ اكزومبل ici bon je vais plus loguer ici لهنا. imaginons جيت لهنا باش نكتب بالفاصون الاخرى باش نجي لنا نقول له for var y ولا var i égale à 5 0 i inférieur à 3
i++. وبعد نجي لهنا نقول له console.log i. وبعد ما نخرج مش نقول له console.log de i. حسب رايكم qu'est-ce qu'il va m'afficher ici? 0 1 2 3. اي هاتي لي عاد اخي انا مازلت نعيط لجريك. نحيت حاجه اسمها جريك. 0 1 2 3. اسكو موافقين ولا لوجيك؟ 0 1 2 في وسط البوكل وثلاثة خرجنا من البوكل، معناها حتى كي ديفينيت الفار على الانتيريور دو لا بوكل غيلمون البورتي نتاعها هي شنو؟ فونكسيون اكزاكتومون. جا السيد هذا قالنا لي راهو ما عادش تساعد الحكايه هذيك، دونك زدنا بورتي جديده اسمها لات. لات هذيا تخليها ديفيني على الانتيريور دو بلوك كو فوزافي لا où vous l'avez défini. دونك جوست لهنا نحطوا لات. دونك لنا كان باش نعاود نكزيكوتي باش يافيشي لي 0 1 2 فما شكون اللي قال undefined، فما شكون قال 0 1 2 بعد ايرور. جيماجين undefined هي 0 1 2 بعد undefined. اون فيت سي 0 1 2 بعد ايرور. علاش؟ خاطر الاي البورتي نتاعها اونيكمون لو بلوك دون لوكيل اللي ديفيني، معناها الدوري دو في نتاعها لهنا هكا هو. دونك انا كان باش نلانسي الكود نتاعي فو فوايي 0 1 2 وبعد كي خرج ويلقى console.log de i قال لي شكون الاي هذيك؟ خاطر الدوري دو في نتاعها هاك الاي à l'intérieur uniquement de ce bloc là. Est-ce que c'est OK? شكون عنده سؤال على الحكايه ذي؟ باهي. الحاجه الثالثه اللي ديفينيوها توا هي اي معلات ما عادش نحكي بهوستينغ. دونك vous êtes d'accord ولا؟ وي الفار يعمل هوستينغ، اللات ما عادش تعمل هوستينغ. وين انتو ديفينيوها وين غادي كتعيش ما يهمها شي شيء. باهي تو باش نحكيو على الكونست. دونك الكونست نو بيرمي دو ديفينير سو كون ابل دي كونستانت. باهي لهنا باش نرجع لك الحكايه اللي حكيناها من بكري جوست لنا باش نعمل فايل جديد باش نسميه constante.js. جوست مادامني متذكر git add point git commit donc js core. En fait نسيت ما حطيتش الميساج يا اخي جيت اوتوماتيكمون مشى عيط لي ليديتور دو تكست اللي انا مديفيني باش يافيشي لي الحكايه هذيك. جوست بور انفو صغيرونه باش تعرفوا شنو هي الكونفيغوراسيون اللي عندكم في جيت. تجيو تكتبوا جيت config -l config hop -l il est style comme la liste de la configuration اللي عندكم الكل. parmi الحاجات اللي عندكم في الليست دو configuration اليوزر نيم نتاعكم، الايميل اللي تحبوا تكونيكتيو به، وكيلكو بار عندكم حاجه اللي هي لوتي core.editor اللي هو لوتي اللي تحبوا يستعملوا كي حبكم تكتبوا دو تكست. دونك هذا تنجموا تحطوا فيس كود، تنجموا تحطوا نوت بلس بلس اللي تحبوا انتوما، وعندكم لي زانفورماسيون الكل. دونك مش تخرجوا جوست 2.q. به دونك نرجعوا قلنا كونستانت سي كوا ان فيت مسيو الباب. نعم بلي مسيو انا كي كتبت في التيرمينال تاع الجيت طلعت لي انا بعد كي نحط النود هذيك بوان في شو اسمه تيري في ما يطلعليش النود في التيرمينال يخزني يصب وحده حتى هو. انت ماكش ما انستاليه نود؟ لا يظهر لا. اما لازم تيليشارجي وتنستاليه ان فيت. وي جوست نستالي نود معناتها. Exactement. En fait, Node c'est un runtime environment, c'est un environnement d'exécution. C'est lui qui va vous permettre d'exécuter du code JavaScript côté serveur. لويش أنا عندي الحق نكتب لهنا ونلانسي دي كوماند JS لهنا alors que مانيش في النافيغاتور. صحيح ولا؟ أي صحيح. خاطر أنا ما نستالي نود tout simplement. مسيو كي نستالي لينكي وحده مع الفي اس.
اون فيت مش مع الفي اس، راهو لهنا انت لهنا قاعد تلانسي في الترمينال، ما عنده حتى علاقه بالفي اس. اون فيت الفي اس كود يسهل لك في الدنيا، مش يقول لك ما تقعدش حل ترمينال وحدك، هاني انا تلانسي لك ترمينال من هنا. وبيان سور تنجموا تلانسي اوتون دو تيرمينو كو فولي، وهذيك القوه نتاعو وريته قداش من ترمينال عندي. اون فيت تقول عليه كتبت سي ام دي 5 مرات، لانسيت سي ام دي 5 مرات، مي هاوكا فرد بلاصه كل شيء. داكوردو سالم؟ اي مسيو عايشك اتوصل. Parfait. Ben, t'as باش نديفينيو constante. Ben, لنا باش نعمل deux constantes. Donc une constante comme son nom l'indique, واضحة العملية, c'est quelque chose qui ne change pas. Je pense qu'on est tous d'accord avec ça. Ben, باش نكتب حاجتين هنا وقولوا لي est-ce que vous êtes d'accord ou pas. Donc je définis const chaîne 1 égale new chaîne 1. Ouais, new chaîne, new string, je connais new chaîne d'ailleurs. Coucou. Ou باش نديفيني const chaîne 2 égale coucou برشا كوكوات. حسب رايكم كاين نبدل في chaîne 1 par exemple chaîne 1 2 0 égale E voilà A, est-ce que ça dérange ou pas? Ou كاين نعمل chaîne 2 de 0 égale A Z, est-ce que ça dérange ou pas? Je نسألكم السؤال بطريقة أخرى. est-ce que كي تعملوا في جافا قريتوا جافا نورمالمون في السمستر الأول لا؟ اي قريناها في البيدوز. كي تعملوا new A égale new personne, voilà. User égale new personne. User, elle va contenir quoi? الريفيرونس على l'objet. صحيتو، الريفيرونس على l'objet. معناها كي انا نكتب chaîne 1 égale à new string de cc, est-ce que là j'ai l'objet ou bien la référence? كيف بالضبط؟ référence. Donc quand on dit que chaîne 1 c'est une constante, ايش معناها؟ est-ce que معناها l'objet constant ou la référence constante? Référence. Donc tant que je n'ai pas changé la référence, ça marche. Il n'y a pas de souci. Le jour où j'affecte une nouvelle valeur à chaîne 1 وقتها تدخل بعضها. Donc لهنا كي انا باش نقول له execute لي مش ناس تعدد هذه نوت. execute لي js slash constante. Qu'est-ce que j'ai fait ici? هنا بلبست شويه. Qu'est-ce que j'ai fait? Deuxième console.log. Pourquoi ça marche? Console.log de console.log de chaîne 1. مش بيمشي هذا. ها؟ باهي اوكي. دونك فما دي فيرسيون نتاع نود اللي ما يقولكش راه غلط كي تافكتي الكونستانت، يتلفك. فوايي ايسي دونك لنا باش نقول له console.log de chaîne 1 chaîne 1 لازم فوالا اش بيه هذا فهمت شي انا chaîne 1 de 0 égale à A. Pourquoi ça change pas? chaîne 1 de 0 égale à A. نعم. مش قلنا ما نستعملوش الوحيد، نستعملو شار ات زيرو. لا قلت لكم عندكم الحق في الزوز. داكا. يخليكش تبدل في السترينج، يعني ما تنجمش تعمل دو 1 يعني سي هاش دو 1 ولا سي هاش دو 0 ايجال كاركتير، بالي ما يخليكش. مالك فين نكتب؟ عليه ما يخلينيش. استنى. ما عرفتش حتى انا ضربت لي مثال يعني. شو تنجم بلوس ايجال وتحاول تابندي في اخر الشيء باش تشوف كان تتبدل ولا لا. في بالي باش تبدل كاركتير بركا. فوالا. بدلوش الشين في الجي اس. بون عندها استنى طرح شين 1 بوان
فما حاجة اسمها push لا point concat chaîne 2 point concat de A. On va voir ce que ça va donner. لا كونكات ترجع لك شين. ترجع لك اي ما يساعدنيش وقتها انا ما نحبش ترجع لي انا خاطر كان باش نعمل هكا وقتها مش خليني قالوا لي strings mutable في الجافا في الجافا سكريبت دونك فماش حل immutable اي يتبدل الشين بكل يلي اوكي ما سي ان موفيز اكزامبل ما لازمنا نجربوها في حاجه اخرى كي يبدا عندنا اوبجي باهي ذكروني كي ولا عندنا اوبجي تنتسيو على الاوبجي مسيو نجمو نعملوا تابلو ونبدلوا في كاز من التابلو شوفها اخسر هاو اسهل هكا اكزامبل اسهل برشا دونك كونست يوزر هاو كيفاش نعملوا اوبجي في جافا سكريبت دونك نيم ايجال ايمن و اج 2.5 هذا اوبجي وباش نقول له كونست اكس ايجال 5 ولا 4 اللي هي دونك سي شنو هي ايجال هذه 2 بوان اوب فوالا توا كاين باش نقول له اكس ايجال بلوتو يوزر بوان نيم ايجال محمد كاين باش نقول له اكس ايجال 7 on va voir ce que ça va donner. C'est un très mauvais exemple. Ben, clear ou hop. واحدة ما قلقتوش لوجيكمون هاو كما قال لي شيء على user point name equal محمد بار كونتر كي قلت له x equal 7 قال لي راه ما عندكش الحق تبدل الفاريابل هذه علاش خاطر هذه اوبجي دونك هذه الريفيرونس puisque je n'ai pas changé la référence ça ne le dérange pas je peux faire ce que je veux par contre de l'autre côté c'est une primitive et donc dès que j'ai تنبدل في البريميتيف هذيك قال لي لا وين عندك ماشي tu n'as pas le droit de faire ça وكان نثبتوا est-ce que le user تبدل ولا لهنا il suffit de faire un log de ce user là donc de سميناه نحن du user تافيشي اليوزر نتاعي donc لحظه hop هاكا اليوزر نتاعي جديد voilà محمد ما عادش ايمن par contre la primitive elle ne change pas donc il faut juste faire attention const sur un objet c'est-à-dire que c'est la référence qui ne doit pas changer sur une primitive c'est la primitive en elle-même qui ne doit pas changer est-ce qu'on est ok avec ça c'est bon oui monsieur ben الجمعه الجايه ان شاء الله نكملوا لا بارتي كور باش نشوفوا لي تابلو لي فونكسيون والنوسيون نتاع البروتوتيب وباش نشوفوا شويه زاده لي كلاس وكل الحكايات هذوكم وبعد كان خلطنا نبداو في الكور سينو الكور نخليوه للسيونس اللي بعدها داكوردو اوكي مسيو عمري شكون عنده سؤال قبل ما سكيت مسيو باهي دونك الجمعه الجايه لحظه بربي نامكم معايا donc الجمعة الجاية ça va être donc هذا قلتوا لي وقتها باش نحطوه نهار الخميس 11:30 هكا معناها اي نورمالمون اي اوكي ça marche mais là très bientôt inchallah jeudi prochain bon week-end monsieur si vous avez des questions n'hésitez pas à m'envoyer des emails je réponds dès que je vois l'email oui Ali monsieur للبروجي اللي باش نعملوه تاع ديفلوبمون ويب لازم نستعملوا التكنولوجيز اللي باش نقراوهم هوني معناها لازم جافا سكريبت او سيمفوني و اتش تي ام ال و سي اس اس تنقول لك علاش على خاطر قبل كنت نقول لا ما يقلقش نلقى ان فيت اي العباد لا ماجوريتي يمشيو للزون دو سيكوريتي نتاعهم الزون دو كونفور دونك حاجه يميتريزيوها يعملوا بها البروجي اور لو بوت سي با سا ان فيت لو بوت de l'enseignement en lui-même c'est que vous ayez une idée surtout بعد وقت اللي باش تخدموا تختاروا اكثر حاجه انتم مرتاحين فيها
Donc, depuis, c'est ce qu'on étudie qui va être évalué. J'évalue les تعرفوا انت توا اللي وريته لك انا البقيه يعطيك الصحه كي تعرف c'est très bien mais c'est pas ça que j'évolue. ومسيو ما تنجمش معناها تعطينا هكا دي بروجي قدام باش ناخذوا فكره على شنو عملوا تلامذه قبلنا معناها. اش معناها تحكي على لي سوجي باغ اكزومبل دي سيت خدموهم تلامذه قبلنا كان عندك؟ لا والله مع الكود ما عنديش جمله فهمت خاطر مفسخ تلمون البواط تعبى. نجمش تعطينا السوجيات خاطر هم ثم معناتها يعطوهم بروجيات يعطوهم مثلا 10 ولا 15 سوجي كل جروب يختار مثلا ولا حاجه خاطر هكا فاق ياسر ما نعرفوش شنو باش نخدموا. ما سهلوا يا سالم 10 ولا 15 بروجي. باهي d'accord. نشوف une liste de sujets mais je ne vais pas les décrire. الحقيقه نتاع ربي ça me prendra une année pour le faire. Et premier arrivé premier servi. Donc يكون عندكم فايل اللي يبعث الاولاني باغ ميل الاسم السوجي اللي حب عليه هذاك. دونك انتم باش تبعثوا لي باغ اوردر وانا باش ننظم. وين نادين مسيو معناتها لازم لي زيدي هاكوما يدي نتاع لا اللي ما يحبش لي زيدي هذوكم يحب يدي نتاعو هو انا ما يقلقنيش. ما في لي زيدي هذوكم كل واحد اللي يجي الاول هو اللي ياخذ الاول ويعلي. مسيو جوست اخر حاجه اسكو من بعديك معناها النوت نتاعنا باش تكون على السيت الكل على الكرياتيفيتي نتاع الفكره وكذا ولا جوست على الابليكاسيون نتاع لي تكنولوجي والكود الابليكاسيون et les fonctionnalités. La créativité ما نجمش نحاسب عليها. اوكي ميرسي. Ça ne serait pas juste. خاطر انت تنجم تراها كرياتيف وانا نجم ما راهيش كرياتيف. Donc réellement ce n'est pas très objectif comme critère. فهمتك مسيو عايش. Ok, mais la jeudi prochain, Inch'Allah. Ok, monsieur. D'accord. Monsieur, merci, monsieur. نعم نادين. مسيو نفس ليدي تنجم تتعاود مرتين ما يقلقش معناتها. كان مش انا ما بروبوزيها ما يقلقنيش. مسيو ما تبروبوزيش مانا. بالرسمي مسيو ما تبروبوزيش. ولي خايبه مسيو. الناس الكل يوليو على فوالا مسيو تو كل واحد عنده ايدي بريسك وان كان انت تهبط تولي نجم ياخذها حد اخر يولي ما عادش. لا باش نحط دي زيدي ستاندار على الاخر. بون داك مش كان جا عندي افكار ياسر واحد مش نبارطاجيهم معاكم ترى نمشي نعملهم نحل بهم ستارت ابات نولي لاباس عليه. Donc je vais proposer des choses très simples, des idées de projets typiques عاديين جدا. بعد انتم ابدعوا نحبكم تخموا. تعرفوا برشا من جيل 2 جيل 3 حلوا ستارت اب برشا وفما دي سوسيتي توا كبار في تونس اللي تبناو في جيل 2 كيما بيكسورز باغ اكزومبل. ما نعرفش كان تسمعوا بها بداوها هما جيل 2 وفما اسمها بليس هولدر وقت بداو الجماعه فما منهم شكون جيل 2 وفما دوت انتربريز ذات. دونك اللي عنده فكره يمشي فيها داكوردو والاخرين اللي ما عينوش بشويه حتى نعطيهم دي سوجي ستاندار. اوكي داكور مسيو ميرسي. دغيا ما تنساوش مش تبعثوا لي لي جروب ولا اعملوا فيشي حطوا فيه اعملوا شيت على جوجل وحطوا فيها لي جروب لو بلوتو بوسيبل. مش كي نبداو التي بي ديجا هذوكم لي جروب هما اللي باش بروبوزيو لي تي بي. داكوردو مشي نعم مشي ما يسالش 5 في الجروب ولا اقل؟ لازم يكون اقل. ما يسالش entre 4 et 5. اوكي هاي نقول لكم دونك سالو بون ويكاند et à très bientôt Inch'Allah. باي باي. Merci, monsieur. Merci monsieur. Au revoir. Ciao.